المشاهدين ديالنا، كيفتوما لاباس؟ بخير، مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، احوال طيبه. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ان شاء الله غنعدلو سكسو مجموعين انا واختي رشيده. ان شاء الله غنعدلو سكسو في الدار ديالنا. اليوم الجمعه، قلنا سكسو خصو الجمع. الصراحة قلنا نجمعو نديرو سكسو. عندنا هنايا قراع والجعده والقرعه الخضراء واللفت وبطاطا الحلوة وكرنب والقراع. هي كلشي واقيلا كيعرف هاد القرع هادي. نسيت شنو قرعه حمراء. قرعه حمراء، الحق هادي مزيونه واعره، تفطير كتجي مزيونه هادي مع الحميص. المهم وعندنا هنايا الدجاج، ها هو عندنا جوج دجاجات هنايا نقطعوهم وصافي غادي نردو السكسو ديالنا. ان شاء الله غنشاركو معكم النهار ديالنا كيفاش غادي يدوز. دابا غنبداو نقطعو هاد الدجاج. صراحة كانوا عندنا فريغو، هانتوما سيرتا كتقطع الدجاج وصافي. درت هنايا البصله ومطيشه والقزبر والمعدنوس. المعدنوس. المعدنوس. المهم هي نطحنوهم، هانتوما نطحنوهم. هادو اللي غنديرو بهم الترميله ديال الدجاج. المهم الطريقة ديال السكسو اختي رشيده مختلفه، المهم كل واحد كيدير الطريقة ديالو، حنا غنشاركو معكم كاع الطريقة اللي كتعدل اختي رشيده. عندك يا رسول الله يحضر البركة والرزق. امين. راه حنا ماشي ما بيناش بزاف. نعم بيناش بزاف، حيت كاين اللي كيقول سكسو كاين اللي ما يقولش. هذا ديال خاطر الخضرة ديالنا هذا كنرد الدجاج يطيب. ولا ناكل شي سكسو. سينا على ما كيقولش سكسو، يا على مسكين كاع ما كيقول سكسو. سينا اسماعيل يا محمد ياك اللي خاصك هذا. ولكن محمد ماشي هنا. يا خدام اليوم. غيتغدى شي هنا. خليو له حنا. ايوا كيعاجبو اكرام وان وصل رشيد نعرفو معنا الجيران ديالنا. نسحب ليه راه معانا. هلا هلا ميمونة، كيف صبحتي؟ لاباس؟ ها؟ جا عندي الضياف، ما جيتيش عندي بالصواب والادب. اجي اطلع معايا، مرحبا بك. باقي ما جاشي. واخا تيجي وقول واخا اجي. هنايا كنعملو ليقامه وحده، كنحيدو الدجاج ونحطو الخضرة. شنو درتي؟ بزاف د العطريه ياك؟ درتي مغرفه ولا جوج؟ درت مغرفه مغرفه وجوج مغارف، جوج مغارف صافي. المهم استاذه كما قلت لكم كدير طيب الجداد، نحيدو وغتحيدو تسيب الخضرة بديك المرقه اللي غتكون باقا الجداد. ديك واحد كيفاش كيدير الطريقة ديالو. وهي دارت هنا الابزار، جوج مغرفه ونص ديال الزعتر، مغرفه ونص ديال السكنجبر، مغرفه ونص ديال الكركم، وشوية ديال عندك الملون وصافي. شوية يجينا الطعم شوية، ايوا يجي الصفيفر شوية وصافي. ما كنستعملوش بزاف. حتى انا بقيت صراحة كنستعملو. ايوا صافي، وعدير الملحة ودير الدجاج ديالها يتشحر في البوطه. الزويته ديالنا صافي. ايوا السكسو دا غير كيوجد ان شاء الله يا ربي. معنا تشوفوا معنا السكسو ديالنا. معنا السكسو ديالنا. بدينا نقشروا الخضرة ديالنا نتوما الجعده وبطاطا. مهم البركة. نغسلوها ونحيدو الجعده، نحيدو القلب ديالها. الجعده كبيرة، نحيدو القلب. ايوا صافي، وبقاو معنا الفيتا ديالنا. نفس القسمة يا نقص حلو، كليتو خضار حلو، الخضرة كلها كنقسمها مزيانه، تجي مزيونه. حتى كتدخل فيها الاقامة، كتدخل فيها الاقامة، كتدخل فيها الملحة ديالها، تجي مزيونه. ايوا بطاطا حلوة عملتها واحد جوج، ما بغيتش نعمل براك، ما عملناش الحمص شي مشكل. انا قلت لك عندي في فريكو، بغيت نصيفطو مورا، نصيفطو مورا. علاش ماشي عينه معاه؟ ماشي على مكان ما نعملو بها الحريره صافي. سي دايما تفكر السوق، دايما تفكر بصح. لا كنت غنعسله، ما نعسلاش، غنطيبو هذا مع الخضرة صافي. انا كنت دايرة سكسو نيت معسل بالبصل والزبيب. ودابا حنايا الخضيره ديالنا غسليناها كاملة، باقي لنا هاد القريعه هادي. هادي صراحة القريعه مزيونه، هادي واعرة طيب بيها قدر اي حاجة مزيونه. بزاف الماكلة كتجي مزيونه مع الحماس. ماشي تقليها سر زرعه، ما قلتيش تزرعه، قلت تقليها. الا نزرعها انا في حنايا و زرعه ولا نوريك. بصح دير ديها ولا جمعه وشمشه، الحق خصك تشمشه. خصها تشمش. تقشر اختي رضيان. مقشرين. شفتك تينا كتقشر القرعة، انا ما كنقشرش. وسيمه. ها. انا كنلوح كلشي مع بعضياتو. ايوا انا تينا عرفتك اش كنتو ديالك. نوريكم شوية الحومه ديالنا قريمده ديالنا نتوما الاجواء الصراحة. خلط لكم شعبان مع رمضان. نتوما عرفت طريقه السكسو ديالك تينا كتخلط كلشي الصراحة كيجيك سكسو مزيان الصراحة. الدجاج ديالنا كيتشحر، ردينا على الفرن باش يطيبنا دغيا. واش نتغداو؟ نتوما عارفين بنادم ما كيجي من صلاة الجمعة يصب كسيكس محطوط. ها انتينا دابا اخترت هاد المرق هاد الدجاج، حيت هذا هادي التمريقه عندها غنطيبوا بها الخضرة، غنطيبوها فيها كلشي. ها نتوما درت الزيت زايدة باش غتمرق كلشي فيها. ها نتوما صراحة حنا كنشاركوا معكم النهار ديالنا وصافي، يعني كنعرفوا حنا كلشي كيعرف صراحة يطيب وصافي. دابا غنقطعوا على كوكوط ولا كوكوط ديالنا وما يطيب الدجاج غنسيبوا الخضرة ان شاء الله. الخضرة ديالنا ديك الجغول داكشي عطيناهم الدجوجات. ها نتوما على الدجوجات لقطوا ولادي لقطوا. ها نتوما دابا بقيتونا السكسو غسلات اختي رشيده ودارت له الزيت. ها نتوما هاد السكسو هذا ديال الزرع والسميده بحال باليد، بحال باليد معدل باليد. درت له الماء غسلاتو بالماء ودرت له الزيت وغنخليه يشرب هنايا. عاد ندير يتبخر ان شاء الله. ها انتم دابا الدجاج طاب ها هو، وهاد المرقه هادي غنديرو فيها الخضرة. المهم الدجاج ديالنا غنزولوه ونرجعو معاكم. ودابا غنديرو الخضرة ديالنا، بدينا بالكرنب اللولاني نتوما جينا بزاف كلشي كامل صبارك بركة اختي رضا والله. دابا غندير ديك اللفت والجعده الخضرة ديالنا كاملة في هاد الطنجره نتوما. انا قلت لكم كل واحد كيفاش كيعدل طريقته. دابا اختي رضا عدتو على هاد الخضرة، انا ما كنعملش هيدا، انا كنعمل الخضرة كنبخر عليها سكسو. راه سبق لي حطيت واحد الفيديو ديالي في الاول في البداية قلت درتو انا الزبيب والبصل والخضره طبعا مع هاد البرد صراحة الخضرة كيجي واعر وصافي. وغادي نشدو على كوكوط ديالنا، غتبقى غير القرع الحرشه والقرع حمراء، نخليوها حتى لاخر مرة باش ما تشرتتناش. غنطوي الجعده واللفت والكرنب وصافي. غادي نشدو على الخضرة ديالنا ونرجعو معكم ان شاء الله. نخرج السكسو ديالنا شوية هنايا في الكسكاس عاد يطلع وغادي نعمروه كامل ان شاء الله. السكسو ديالنا يطلع كامل، ها هو كيتبخر، يتبخر ونرجعو معكم. حطنا الخضرة الاخرى، دابا نديرو هادي هانتوما واحد القريعه وبطاطا والقرعه دغيا كطيب وصافي. وغادي نولي تشد عليهم اختي رشيده عاوتاني ايوا صافي. السكسو كيتبخر حنا عليه نساليو هانتوما، طريقه سهلة. عشد كوكوطو هني راسك هانتوما صافي. التبخيره الثانية غنديروا له الماء هانتوما على هذا الشكل، قيط سخون. يحرك سخون يا تحركوا بالمغروفه صراحة مزيان مفتول تبارك الله. وصافي غندير له هكا عاد تبخيره ثانية جوج غنديروا له ياس صافي، حيت هو اصلا سبق له مبخر. واحد التبخيره اخرى ملي تحلحل تبخر صافي. نتوما دخل فيه ديك الماء مزيان. ونرجعوه يتبخر ان شاء الله ونرجعوا معكم. دابا غنمرقوه ان شاء الله يا ربي. الفرقة ديالنا داك خير كاين، ما غنخلعوها والو لينا ان شاء الله يا ربي. صافي ديك الساعة ديالنا درت غسل العواول نسيت، بعض المرات كنسى. هنايا دابا نديرو الدجاج واللولاني، تبصي داكشي المهم حاميني سخنتيه ناكلو غادي. عندنا القرارة فيني غنزيدوها عندنا. وعيط لتغدا معكم وانا خصني عشت اختي. عيط ماشي مشكل. ما لقيتهاش في مرة. لقيتهاش لا. زيد. ها انتما السكسو ديالنا، ها انتما ها الطبيصلات ديالنا، ها انتما الطبيصل ديال العواول. خليناكم على خير، بالسلامة عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. بالصحة والراحة وصحتنا حنايا، سمحوا لنا قبلوا على الفيديوهات ديالنا، حنا شاركنا معكم الحوار ديالنا، وشكرا الناس اللي دخلوا عندي، شكرا لكم بزاف، وشكرا على.